عسلامة ومرحبا. رجعت لكم اليوم في دبارة جديدة. اليوم باش نعمل لكم خبز مبسس تونسي وباش نعمل معاه قلاية بقري. دونك باش نبدا نفوح القلاية متاعي. حبيت نوريكم المقادير. دونك عندي مقيمة رطل شوية لحم بقري، قصيتو دو ترونش صغار صغار كيف ما تشوفوا فيهم. دونك نقدر هكا نوريكم. فوالا دي ترونش صغار قصيتهم. بيان سور خليت فيه شويه شحمه باش يسيب لنا الزيت نتاعو. هذا اللحم نتاعي قبل غسلته بالباهي بالماء السخون. دونك هذا اللحم. دونك هوني بما يقارب فنجان ماء، فنجان ماء متاع زيت ميز. وهوني عنا الثوم، بيان سور مش باش نحطو الكل خاطر برشا، وريقتين رند، شيشه كركم، شويه كرويه وتابل، وشويه فلفل اكحل. توا باش نخلط المقادير الكل يكفي بعضها، باش نخلطهم وباش نحطه في الفريجيدير يرتاح. هذا اللحم نتاعنا من بعد ما فوحته ما زدتو حتى شيء، خليت تشيشه ثوم هذاك مش باش نستعملو، وفوحت بلوفحات اللي وريتهم لكم قبيله الكل. زدت له زيت بيان سور، وما حطيتش الملح خاطر الملح كي تحطو اللحم يتسايب الدم نتاعو. دونك الملح تحطوه كي تبداو تقليو في القلايه نتاعكم. دونك انا توا باش نحطو في الفريجيدير باش نخليه يرتاح ساعتين يشرب بالباهي لفاح نتاعو. نجيو توا للخلطه نتاع الخبز، نوريكم المقادير. عندنا هوني كيلو فرينه، قد الفرينه قد السميد. داكوغ، هذا سميد رطب كيما نشوفوا هوني. دونك عندي سميد رطب مع فرينه مع فنجان حليب ملذذ مع شيشه ملح. هوني لتحسين الخبز انا خديت خميره جاتو مغرفه، وهوني عندي خميره نتاع خبز. دونك عندنا السكر بيان سور مغرفه صغيره. هوني عندي الماء الملذذ اللي باش نخدم بيه، الماء الملذذ اللي باش نخدم بيه، وزدت الكركم. وهوني عندنا الزبده باش نزيدها زيت زيتونه باش نبسو بيه الخبز. فوالا ما قيمه فنجان ابوبخي. دونك اول حاجه نعملوها نجي للحليب نتاعنا باش نحط فيه المغرفه نتاع خميره الجاتو باش يتفاعلوا الكل مع بعضهم، ونحطوا الخميره نتاع الخبز كيما نشوفوا هوني، وباش نزيدوا ابوبخي مغرفه سكر باش نخلطهم ونخليهم الكل. اللي ما عندوش خميره جاتو ينجم يعوض لتحسين الخبز، لمحسن الخبز ينجم يحط ياغورت ناتورال. فوالا نخلوها تتفاعل مع بعضها. توا نجي هوني نصب الفرينه نتاعي. بسم الله. ونحط فوق الفرينه نحط السميد نتاعي. فوالا نحط الملح، ومع الملح نحط الزبده وزيت زيتونه اللي باش نبسس بيه. نبدا نبسس هذا بالباهي ونرجع. نجيو هوني كيما نشوفوا فيه ترمل يعني سي بون، تبسس بالباهي كيما نشوفوا هوني. فوالا تبسس بالباهي. نجيو هوني فوالا الخميره نتاعنا كيما نشوفوا بدات تتفاعل. فوالا نجي هوني نسيت ما قلت لكمش باش نحط لفاح نتاع الخبز. بالنسبه للسينوش حبه البركه باش نخليها في الاخر بالكل، مي بوغ لو مومون حطيت بسبس في بالي حبه حلاوه يقولوا لها. هذه البذره نتاع القلوب الكحله، احنا في تونس نقولوا قلوب كحله، هوني ما نعرف شنو. دونك القلوب هيا فوالا نعرف فوالا، وشويه جلجلان. هذوما باش نخلطهم مع الخلطه توا
مع الواحد. نجي هوني نصب الخميره متاعي. فوالا نصب الخميره متاعي الكل ونحركها. فوالا باش نجي هوني نصب لها الفيح نتاعها، نخلطها بالباهي ونزيدها الماء البالكركم. كيما نشوفوا كملت عجينه العجينه نتاعنا، غطيتها ببابي سيلوفان وباش نزيد نغطيها بسيرفييت وكالعاده باش نحطها في الميكرووند ترتاح كي ساعتين، بعد نجبدها ونوريها لكم. الوغ رجعت لكم توا بعد ما خمرت العجينه نتاعنا، باش نعركها بالباهي، باش نحلها بالقلقال، وباش نوريكم كيفاش باش نخليها في البلاطو ترتاح ربع ساعه اخرى ولا 4 دراج اخرين. الوغ كيف ما نشوفوا هوني البات نتاعنا عملت لي زوز خبزات، حطيتهم بالطريقه هذه، حليتهم بالقلقال، قسمتهم زوز خبزات، حطيت الكيس هذا في الوسط انتي وديمونسيون اللي حاجتك بها، حطيته في الوسط هذا كيف كيف، وقصيت متاعي البات متاعي القطع متساويه على الاخر. توا نجي في الطرف متاع البات ونجيو نسكرو بالطريقه هذه. فوالا باش نعملو الشكل متاع الورده، ونكمل هكاكا الكل ونحطها في الفور ترتاح. نجي توا للقلايه متاعي، القلايه متاعي اللي حطيتها ببكري خليتها في الفريجيدير باش تشرب الفاح متاعنا. كيما نشوفوا هوني شربت بالباهي بالباهي. باهي زدت معاها نص بصله قصيتها ترونشيت، وهوني المقله متاعي قاعده تسخن، مش باش نحط زيت خاطر ديجا هي فيها شحم متاعها، دونك ما نحبهاش مزيته برشا، في الاخر بالكل نزيدو الزيت. دونك نستناو المقله تسخن بالباهي وباش نصب القلايه هذيك باش نحطها في المقله. الوغ سخنت المقله نتاعي بالباهي، حطيت اللحم نتاعي يتقلى، باش نزيدو البصل. فوالا باش نخليه يتقلى بالباهي لين يسيب هكا الماء نتاعو وهكا الزيت نتاعو، ونخلطوه يطيب في اللباخ نتاعو. بور لو مومون ما زدناش ملح، بعد كي نمرقلها بشويه ماء باش نزيدها الملح. اما توا باش نغطيها وباش نخليها تطيب في البخار نتاعها. فوالا كيف تقلى في البخار نتاعو، شوفوا الماء اللي خرجوا، بيان سور ماء مع الزيت نتاعو. فوالا سي بور سا هذاك علاش قلت لكم من غير ما تزيدوا لا زيت لا تزيدوا لا ماء، هو بالطبيعه باش تزيد ينشح شويه ومن بعد نمرقلو ونخليه يطيب في عقله، خاطر البقر يحب الوقيت باش يطيب. زدتو شويه ملح وكهو، ما نزيدو شيء اخر، نخليها تتقلى على روحها القلايه وباش نحضر البوتاج. الوغ هذا الخبز بعد ما خليته يخمر شويه، هوني حطيت عظم وحطيت شويه حليب وشويه خل باش ينحي صفورة العظم. توا باش ندهن البات نتاعنا ونحط فوقها ستينوش ونحطها في الفور تطيب على اقصى درجه حراره. هذه القلايه نتاعنا قاعده تطيب كيما تراو، ما زدت حتى نقطه ماء، قاعده تطيب جوست في البخار نتاعها باش نخليها هكاكا حتى لي تشرب تعطينا الزيت نتاعها، بعد نذوقها كان طابت سينو نزيدها رشاشه ماء. بون كيما نشوفوا هوني ما زدتها حتى نقطه ماء، طابت لي قربت الزيت نتاعها. شوفوا قربت الزيت نتاعها، مش باش نزيدها حتى شيء، طابت نخليها شويه تتقلى في الزيت نتاعها ونسكر عليها ونخليها لطون كي يحضر لنا الخبز ونخطوهم باش نعمل معاها سلطه مشويه مع البوتاج. البوتاج هو عباره على برودو كيما اللي عملته المره اللي فاتت، ديجا موجود في الشين، جوست رحيته المره هذه عملت فيه لقشات بقري ورحيتهم الكل. وتوا
القلية متاعنا طابت، نقصتها 10 قارص في الاخر بالكل وما نزيدها حتى شيء. الوغ كيما نشوفوا هوني القلية متاعنا طابت، زيت ما نحبش فيها برشا زيت، فوالا طابت في الزيت متاعها، ما زدتها لا ماء لا حتى شيء، ذقتها ديجا جات بنينه بنينه على الاخر، عملت عليها شويه معدنوس من الفوق. دونك وهذه سلطه مشويه متاعنا اللي حضرتها، وهذا الخبز متاعنا، خبز اخضر رطاب، وما نحكي لكمش على الريحه متاعو، بنينه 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 على الاخر. فوالا هذا خبزينا نوريهولكم عن قريب. فوالا هذا الخبز متاعنا، باش نحاول نقص معكم طرونش باش نوريه لكم بالداخل، سي كوم بريوش. فوالا بنين وشوش على الاخر. هذا الخبز متاعنا، وهذا البوتاج قلت لكم كيف البرودو، نفس الخضره، والا تحب تزيد عليها خضره، زدتها تروفات اللحم بقري قصيتهم طرونش طابوا الكل مع بعضهم، ومن بعد لا شرحيتو سيتو. هذا هو البوتاج، وكها وصحة وبشفي، وان شاء الله في دبارة جديدة. وكان عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في الشانل متاعي باش يوصلكم كل جديد، وباي باي.